كل جزء عمت حمل حدا جبري نمخفال عمل تجراي زب السرلون محبر السب نقدي بدليته بفقادو جبري نمخفال زي جمرلون علاتيو سلازي انقع نابز علات زي عبس حكم قبل فتو بمغصال كل جزء بعمته محبر السب نقدي نمنجست زخافلا جبري كابت خالق جزء كابتي قدم يلو زنبرة بفلاي كابت قدم خوينات زنبرة لومي نخافلا جبري استفلي حزب تجراي جونسايد تعوجلو كل نجارو صنيتو كل نجارو توريرو عنيو نزع نوت زين بحواي سلام نمرقاص استزبصحو جبن فتح نمرقاص استورر الأولونتو نمملاس استمزابل هزبو نامربتو نمملاس استحاسبو سممع بريتوريا تفرمو زحلفو كبابي 4 عامات 3 عامات منفقن ويل عليو زخون تصفى غيرنا نتصبنا اينا صنحنا تغنا جن بمسرح سممع سلام وي بمسرح سممع بريتوريا تيستصبنا يو نجر خونه يكالن منجست إثيوبيا نتسمم مع فريسو حزب تجراي بداقم كبان عصوان كدقق بمدلوه بإثيوبيا بزح قدعات كبصحو كاب حليفون نابكالي قينات كأتو أبكالي ربرب زلو اللواني نازلنا سلازي حزب تجراي بساعة زي كافيدرال كرخوز قبع بجات يقولون حزب تجراي بساعة زي ندادة يركبن كابز تبقيسو تعنا تكالاتنا أبيات تمرتنا محبري إيكونومينا أب كبير صقامي زلو سلازي زين تاي زريكا حزب تجراي كل نجار بحر سمركوسا بعلو تسكي مونة خنتات كساجر أبز جدد خنتات ينازلنا سلازي أبز وان زي زخفل جبري أب كالي واني خفل كابز نبرة جبري بزبلة أترجم الله بزبلة أترجم الله نوعو ايو نايلم زبن مخفال جبري زملكت جبري نحويتن داق مهنصاتن بزبل مريح تيما عملع تجراي زخفت زلو محواين داق مهنصاتن طرح زي كونس بهراو مختون ابعلنا يزلو حزب تجراي نسلام تمحصينو نوي حوان سلام كركب تسفا كركب ناسرح يصانحو تخونا جن كمتي كبلو زفتنكو منجست إثيوبيان سلام تحسيمو حزب تجراي يدقوا يزلو لذي سلامون كمصن تخوينو وشتاع عقمي يدلينا نسلام تحسيمو خاون لعل زخي تخوينون حزب تجراي مكي تخوص عقمي يدليو عقم مالت لعل كله ايكونومي عقم خا فاينانس عقم خا اندحر زي تطناخيرو بقليلو اخا تسبر سلازي صلاتنا كي تكوسو قاتلونا صلاتنا كي تكوسو كدقونا كدكمونا علمو يسرحو سلازلو نحنا خا بهراو حدنتنا حلينا كاب تركب نشتي هافتي ناب حدا ماخل بجبر ملكع اتاخاخيبنا حويتن بتحدا قص حويتنا نداق مهنصاتنا كنرغاغص بتخالي قص كا بهراو مختنا عند رخيو حقو رخيو كم زي نقرطم نمرقاق زخلنا عقم خنركب حبير كام سرح يدلي لومي جبري كونن كبهال زلو لومي دم حزب تجراي لومي زخفل جبري حزب تجراي نمدحان زتكل انفيجن مخنياتو بطعم خبير كنتات ينازلنا ناي منقص الرحتنيا مهيا نمخفال كما يزبل صقم كم زقاطم زلو أبب خفلختهم وزلخم مرارحات فلطوه أبلع علي زلخم مبزي مدرخ استساتفكم مرارحات فلطوه حزب تجراي وعلي فلطو سرحتنيا تات منقستون تفلطوه كم قليل كات لقاق 4% 5% الكان حد ورحي تخفل أو خلخا خالي ورحي تركبك تخالو ورحي كي تخفلت تدرابيت كالي ورحي تركبك منقس سرحتنيا زبزح وجزا خراي زنبر دقو خفيلو زمهر ناي حانت دموز وي ناي كلتا سب دموز نبزح بيتسب تشكميا سلازي كمزي زبل صقم يزلو ابيات تمرتنا ابطعم خبيت صقم اللوا
تكالات عننا بتعم خبيز أجمله يترف كالي مسرة لمعات كسرح تمحبر أو قدياتون تي هوت ون نمرح خبير كوين اللي بتقرأ بساعة زي سلازي محبر سب نقدي كالي وان كابز يخفل كابز نبرة جبري زبالة أترجم بمهاب زبالة أترجم بمهاب كله تنقاقحو بدأت أفقادو إذا لو ما أنت زخفت زلوا جبرنا يمخفال سنة سرعات بعلو بزي مراحي بعلو تلاعيلو عبدون مدحان يخفل كم زلوا حاسيبو جبو خفتسم كم زخيل منم زت راتر نجار يلن إذا خلنا نحلفو زلنا عصبوتات برقص أجنة كحلة فيه كابكل تشحن عسرتن بزخف أخا كابكل تشحن عسر سلستن جنبيرنا أبت عم خبير زخون خونتات ينازل لنا زي معرف زي منم ترى يقولون كسجاريو تسجيرو صباح تجراي عبرخة خطركبيا تجراي تركبلو برخة زرقاقة زجن بوشت أو عقمتاتنا أيو بعلنا أين خن جورن نخيل لومي أو عالم فتحيلن جونوسايد فتسمل كخر هرال كاي خيلن كوني لهم زعنونا كحوينا يكونون كوني لهم زعنونا كهانسونا يكونون فتح خر رقاقصلنا يكونون كم زين تسجيرهم نحوارو كقبرو نحاسبهم يومكم جيرمو سلازي نحنا بفتح سلنا أمن بديمقراطية سلنا أمن سبعة ونزل له حزب سلازخنا حدا نجار طفعت مستفاد سما بخالي ملقعو كحاسي يزبل أمنات حزنا أنا نقدميت نخيد توم ببزمنو حزب تجراي متفاء استلعلو صلاة حنصاب أو كرمتم مسكر كروان حزب تجراي نحسيها يبلومن زي بزقبة مرداء يدلي نزي تردينا كالي ممارس يلن كالي مواسع يلن كابدك كركب زخل نجار يلن نحنا بعلنا تناخيرنا وشتاو عقمتاتنا هانيصنا طرحنا بدينا خنوص نخل مدحنا عرس مركوسا ايلنا كنت سي يغبا عرس مركوسا اب كله اب ايكونومي اب محبراوي اب بوليتيكا اب صطتا اب كل عقمتاتنا بعلنا تكنولوجينا كاوشتي زي كاي كاليو حزب تግራይ يخول ايو ببزمنو زمصو صገማት وشتاو حدنتو حليو اب عرس مركوسا خوينو بديهن سعيرن وصي حزب تግራይ كابتم كالوت اوانات زنبرو ببزمنو زنبرو صገማት ابز حزب كو ابز معرف ابز لنالو معرف كو كابتم زحلفو عامتات حز زخبد يكونن هذه كالي معرفيو 360 دغري تخبيبنا اب صوا وديقنا حزب تግራይ حدنتو حليو مكيتو ابز درجه زي بصحيو كابتو زحلف زخبد يكونن اب قدمينا زلو ازي كنوصو نخلينا ازي نموصا ግን ውሽጣዊ عقمتاتنا بجبري يكون بخالي منقد خنطنا خري يقبأنا وشتاو عقمتات كام تنخار مالت ناو كينات هنديد كام اتاو مالت يكونن كينات زترفون وشتاو عقم كام تنخار سلا زخونه سلام نممصا وشتاو عقم خا يزمصو لمين كا تمهليل كا تمحصين كا اب زخونه عالم اب زخونه عدي اب زوان زي بفلاو زلنالو زمن سلامون يوهاب سلامون كتمص انت خوينكا كم زيت قرطم كرغاغصلون صلاتخا زوم حزب زيوم قطيمكا ايواصان بسلاماو منقد طرحنا خنفتحو نخيل زغبا إلهم كامن لهم نسون ممصا خا وشتاو عقمتات كتهنصلك ابز عالم زيا ابز اوان زي سلام يكون لمعات يكون كالي يكون زمص وشتاو عقم استهنص وشتاو عقمي سلازي وشتاو عقمنا نمهنا صاب نغبرو زلنا ربرب محبرسب نقد تግራይ كساب حزي نمخته تسكيمو ناي حبرتسبنا ناي حزبنا صقم تسكيمو ناي تمزابلتنا صقم تسكيمو كل ነገር كيلو ابز درجه زي بصحيو ابز وان زي ون زلو صقمات بزغبا انرداينا ابلع عدا تدراريبو كومباوند انترست كخفل بخوينا زعان وستورر هافتو بزي نحسيا هافتو تحرجو خفل كم استفردو نفلطينا زي انتاي زرينا صلات حزب تግራይ بزي نحسيا نخلو ነገር ከድቅዎ ከምስተስኡ ስለዚህ እዚ ጉዳይ እዚ ብዝግባእ ተረዲኻ ንቅድሚት ንምኻድ ጥራሕ መማረፂና ንቅድሚት ምኻድ ምዃኑ ዘርኤና እዩ
ስለዚህ ኣብ ኩሎም ዓውድታት ዘሎ ኣብ ማሕበረሰብ ንግዲ ኣብ ሓረስታይ ኣብ ትምህርቲ ኣብ ሕርሻ ኣብ ጥዕና ኣብ ኩሉ ኣብ ከተማ ኣብ ገጠር ኩሎም ነገራት ክደራረቡና ዝደልዩ ዘለው ከድቁና ስለ ዝደልዩ እዩ ስለዚህ ንሕና ከምዘይ እንደቅቕ ዝገበርና ጌርና ሰሪሕና ተሓጋጊዝና ከም እንወፅእ ክነረጋግፅ ይግባእ ካብቶም እንረጋግፀሎም ዓውድታት ሓደ ከዓ በቃ ዝተረኸበት ነገር ምስ ሕብረተሰብካ ተኻፊልካ ንምንባር መስርሕ እዩ ግብሪ ማለት ስለ ዝተረፈካ ስለ ዓብይ ትርፊ ስለ ዘለካ ዝኽፈል ጥራሕ ኣይኮነን ንእሽተይ ሰሪሕካ እታ ዝረኸብካያ ንእሽተይ ትርፊ ምስ ህዝቢ ምስ መንግስቲ ተኻፊልካ ሰላምካ ንምሕላው መሰረተ ልምዓትካ ንምርግጋፅ ህልውናኻን ድሕንነትካን ንምርግጋፅ ዝግበር ኮንትሪቢሽን ዝግበር ብፅሒት እዩ ስለዚ ብፍላይ ኣብ ዘመን እዚ ብፍላይ ኣብዚ እዋን እዚ ቀንዲ ተልእኾ መንግስቲ ትግራይ ህልውና ድሕንነት ልኡላውነትን መሰረሰ ውሳነን ህዝቢ ትግራይ ምርጋፅ እዩ እዚ ከዓ እዚኣ ንምርግጋፅ እዛ ጉዳይ እዚኣ ንምርግጋፅ ከዓ ውሽጣዊ ዓቕሚ ኣገዳሲ ስለ ዝኾነ ሎሚ ዝኸፍላ ዘለኹ ግብሪ ህልውናን ድሕንነትን ህዝቢ ትግራይ ንምትራፍ ንምድሓን ኣብ ዝግበር ዘሎ ቃልሲ ብፅሒት ምብርካት እያ ብዝብል መንፈስ ግቡእ ክፍፅም ማሕበረሰብ ንግዲ ፃውዒተይ የቕርብ እዚ ፃውዒት እዚ ብምቕራብስ ሓድሽ ነገር ንምፍጣር ኣይኮነን ንምዝኽኻር እምበር ካልእ ነገር ንምፍጣር ኣይኮነን ማሕበረሰብ ንግዲ ትግራይ እንታይ ከም ዝገብር ዝፈልጥ እዩ ኣብዚ እዋን እዚ እውን ዝበለፀ ሓላፍነት ከም ዝተሰከመ ዝርዳእ ማሕበረሰብ ንግዲ እዩ ዘለና ስለዚ በዚ እዋን እዚ ኣብዚ ክፍለ ከተማ በዚ ዕለት እዚ ተረኺበ መልእኽቲ ክሕልፍ ስለ ዝተፈቐደለይ እናመስገንኩ ክብርን ሞገስን ንስዋዕትና የቕኒየለይ